السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشتغل فيه معاكم غرزة جديدة، وغرزتي النهاردة هي غرزة الخرز من اجمل الغرز الشتوية الجميلة. ويلا بينا بقى نستعد لموسم الشتاء. كل سنة يا رب وانتم طيبين وكلنا طيبين وبخير وسعادة وصحة يا رب، ومن غير اي شر باذن الله. الغرزة بتاعتنا زي ما احنا شايفين نقدر نشتغلها بخيوط سادة بالشكل ده في منتهى الجمال والروعة. هي الوش بتاعها زي الظهر بتاعها مفيش فيه اختلاف، يعني نقدر نعتبرها ايه دبل فيس زي ما احنا شايفين بوشين، وربنا يكفينا رب شر بوشين. وممكن نشتغلها كمان بالخيوط الشنجال ملونة، يعني تنفع بكل الخيوط المتوفرة عندك، خيط صوف متوسط سمك رفيع سميك، اي نوع من الخيوط قطنية، اي نوع من الخيوط اللي بتفضلي تستخدميها نقدر نستخدمها. طيب نقدر يا رندا نشتغل بالغرزة بتاعتنا النهاردة ايه، وهي غرزة الخرز. وليه سموها الخرز؟ عشان هي بتكون مديانة شكل الخرزات زي ما احنا شايفين في داخل الشغل. نقدر نشتغل بيها بلوزة بناتي، نقدر نشتغل بيها مفرش سرير، ونقدر نشتغل بيها بطانية بيبي، تقدري تشتغلي بيها بلوفر بيبي او فستان بيبي، شنطة تقدري تدخليها في البوت اللي هو طبعا الاحذية بالكروشيه، تقدري تعملي منها طاقية. نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا، وفي حاجات ممكن ما تكونش خطرت على بالي وانا بقدم الفيديو. انتوا طبعا بيكون عندكم افكار اكبر بكتير مني تقدروا تستغلوا فيها غرز الكروشيه اللي بنقدمها مع بعض. طيب عدد غرز البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هو مضاعفات رقم 2، وبعد كده بعد ما بضاعف رقم 2 لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا محتاجاه. ومن ضمن على فكرة الاستخدامات اللي ممكن نستخدمها وانا نسيت اقولها، ممكن تعملي منه شال مستطيل بيكون في منتهى الجمال والشياكة والرقة. نقول بقى العدد السلاسل البداية مضاعفات رقم 2، وفي النهاية خالص بعد ما بتضاعفي رقم 2 اكتر من مرة لغاية ما توصلي للمقاس المحدد او المطلوب بتزودي سلسلتين. سلسلة منهم بسيبها لاني بعتبرها غرزة حشو. ليه؟ ارتفاع غرزة حشو. ليه؟ لان عندي اول راوند بنشتغله بيكون بغرزة الحشو. انا بيكون عندي السطر الاول هي مجرد سطرين، تكرار سطرين لغايه ما بخلص شغلي كله. السطر الاول بيكون كله حشو، والسطر التاني بيكون عمود بلفه، وفوق العمود بلفه غرزه بف ايه جايه بشكل مائل للخلف. وهنشوف دلوقتي بنشتغلها مع بعض ازاي. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين اهو، مع ابره رقم 3.5 ملم. نبعد بقى الشغل بتاعنا ده شويه ونبتدي شغلنا. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه هسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط بالشكل ده حلقه على الهواء. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هدخل داخل الحلقه، هلف الخيط وهخرج طرف الخيط هشده وهقفل عقده بدايه. وزي ما قلت لكم في افكار كتير جدا ممكن تكون ما خطرتش على بالي وانا بعرض الفيديو، لكن انتوا طبعا هتخصصوها في اعمال جميله جدا، وانا عارفه ان انتوا ذوقكم في منتهى الجمال وروعه والشياكه. عشان نبتدي نعمل مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبتسن الإبرة المدبب بسحب الخيط وبخرج منها كده معايا سلسلة كده 1 2 وارجع تاني 1 2 وارجع تاني 1 2 وهكذا طبعا لغاية ما بوصل لمقاس السلاسل اللي أنا محتاجاه. بكده بكون ارتفعت 30 سلسلة، وهو طبعا مضاعفات رقم 2. وفي النهاية خالص بزود سلسلتين كده 1 2. اول واحده منهم بسيبها لاني بعتبرها ارتفاع غرزه حشو. عشان نشتغل غرزه حشو بيكون عندي على الابره حلقه، قلنا ان اول سلسله بسيبها وبروح لتاني سلسله، بدخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب، الف الخيط واسحبه واخرج من تحتها بالشكل ده. بقى عندي كام حلقه على الابره؟ بقى معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج من الحلقتين. تاني بكرر معايا حلقه، بدخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب من السلسله، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج منهم. وبكده بكون طبعا عملت غرزة حشو. بكمل لنهاية الراوند بتاعي غرز حشو، بيكون معايا في النهاية 31 غرزة حشو. طب يا رندا انت ابتديتي ب 32 سلسلة، ما تنسوش السلسلة اللي احنا سبناها في البداية عشان خاطر تكون ارتفاع لغرزة الحشو. هكمل الراوند وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبكده بكون اشتغلت 31 غرزة حشو زي ما احنا شايفين حتى نهاية الراوند. الراوند اللي جاي بيكون ارتفاعه 3 سلاسل، وهو ارتفاع غرزة العمود بلفة. برتفع بسم الله كده 1 2 3 وبعتبرهم غرزة عمود بلفة. بلف الشغل بتاعي الناحية التانية. في السطر التاني بنشتغل فين يا بنات؟ بشتغل في الفراغات اللي تحت حرف الفي. انا عندي حرف الفي كامل على الابرة قدامي اهو، قدام الابرة زي ما احنا شايفين، في الفرونت لوب والباك لوب، في الحلقة الامامية والحلقة الخلفية، ماليش علاقة بيهم، انا بشتغل من تحتهم في الفراغ اللي بيكون من تحتهم. ده كده اول فراغ زي ما احنا شايفين، وده الفراغ رقم 2 وده 3 و4 و5 وهكذا، يعني هشتغل من تحت الفراغات بتاعتي. طيب اول فراغ انا اشتغلت فوقيه ريدي كده اشتغلت ايه 3 سلاسل يعني العمود الاول. بروح لتاني فراغ مباشرة اهو، بيكون عندي ايه بقى على الابره حلقه، بعمل غرزه عمود بلفه. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين،
هنزل في الفراغ رقم 2. انا اول واحد لا، بدخل في تاني واحد لاني اول واحد اشتغلت فوقيه 3 سلاسل. هلف الخيط واسحبه واخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج من حلقتين. بالشكل ده بكون اشتغلت غرزه عمود بلفه. طيب على العمود بلفه دوت بشكل امامي هشتغل غرزه بف. طيب مكونه من ايه؟ مكونه من 4 لفات. يعني ايه رند 4 لفات؟ يعني بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط مره، باجي بقى كده برجع للخلف بس من الامام، باجي من الخلف كده وادخل تحت العمود وارفعه على الابره والف الخيط واسحبه تاني من تحته واسحب الخيط لفوق بالشكل ده. كده انا عملت لفه. تاني مره بلف الخيط، بدخل تاني من تحت العمود، الف الخيط واسحب واخرج واشده لفوق. تالت مره او تالت لفه بلف الخيط، بنزل تحت العمود، اسحب الخيط واخرج واشد لفوق. رابع لفه بلف الخيط على الابره وانزل من تحت العمود، الف الخيط واسحبه واخرج تاني وارفع لفوق بالشكل ده. بقى معايا على الابره 9 حلقات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. الف الخيط واخرج من التسعه بتوعي مره واحده. هنقفل بسلسله؟ لا مش هقفل بسلسله، هسيبها زي ما هي كده مفتوحه زي ما احنا شايفين. طب هتعملي ايه يا رندا؟ هسيب كمان الفراغ اللي بعد الغرزه اللي انا اشتغلتها. انا اشتغلت هنا، هسيب دوت واروح اشتغل في ده على طول غرزه عمود بلفه واحد. طيب بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بسيب قلنا الفراغ ده، هنروح للفراغ اللي بعده، بدخل تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بيكون شكل طبعا الخرزه بتاعتي او الحبه بتاعتي. انا بعد ما اشتغلت عمود بلفه، كل عمود بلفه بشتغل فوقيه غرزه بف، يعني بشتغل فوقيه خرزه زي اللي احنا شفناها دي. طيب ازاي؟ انا بلف الخيط وباجي للخلف كده قبل العمود، في الفراغ اللي قبل العمود ده من الامام، بدخل اسحب الخيط من تحته كده واخرج واشد لفوق كده مره 2 3 4. بيكون معاكي 9 حلقات، بلف الخيط واخرج من كل الحلقات مره واحده زي ما احنا شايفين، وقلنا ما بنقفلهمش باي حاجه. هسيب بقى الغرزه اللي بعدها واروح للي بعدها، الف الخيط على الابره، نسيب واحده ونروح للي بعدها، نشغل غرزه عمود بلفه واحد دبل كروشيه، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. خلصت غرزه العمود، باجي تاني اشتغل عليها غرزه بف بالشكل اللي احنا اشتغلناه مع بعض. بلف الخيط مره واجي كده من الامام بس قبل العمود بتاعي، يعني باجي للخلف كده قبل العمود، بدخل برفع العمود على الابره، الف الخيط واسحب كده مره، الف الخيط مره تانية وانزل من تحت العمود، اسحب الخيط واخرج بيه واشد لفوق كده 2، الف الخيط على الابره وانزل من تحت العمود، اسحب الخيط واخرج كده 3. ومننساش نشد الخيط لفوق شويه عشان تديني شكل ايه الخرزه او غرزه الباف المنفوخه بالشكل ده. احنا عملنا كده كام مره؟ 1 2 3 4 5 6 7، يبقى لسه فاضل لنا مره رقم 4. الف الخيط ادخل، الف الخيط واخرج كده معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 حلقات، هلف الخيط واخرج من ال9 حلقات مره واحده. معايا حلقه، بلف الخيط على الابره بقوا حلقتين، بسيب الفراغ اللي بعد الغرزه اللي اشتغلناها، انا دي اشتغلت فيها، بسيب اللي بعدها وبروح للي بعدها، ادخل واشغل عمود بلفه واحد، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع تاني اكرر واشغل كده الف الخيط واشغل من ارجع للخلف بالشكل دوت وانزل من تحت العمود، اعمل غرزه بف زي ما احنا شايفين مكونه من 4 حلقات. بكمل بنفس الطريقه دي لغايه ما بوصل الى نهايه الراوند. اخر غرزه عندي في الراوند بتتبقى لي بتكون غرزه عمود بلفه واحد، وطبعا هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وانا كده في نهايه الراوند. بعد ما خلصت غرزه الباف بتاعتي هسيب فراغ واروح للي بعده اشتغل عمود بلفه واحد، بعدين اشتغل على العمود غرزه باف كمان كده 1 2 3 4. معاكي 9 حلقات، بلف الخيط وبخرج منهم مره واحده. طبعا في النهايه هيتبقى لي غرزه واحده بس بشتغل فيها غرزه عمود بلفه واحد، ودايما هتيجي بكيرف مان، ما تنسوش العدد عشان يطلع معاكم مظبوط. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى زي ما ابتديت بغرزه عمود بلفه اللي هم كانوا 3 سلاسل، ختمت بغرزه عمود بلفه اللي هم طبعا بمثابه 3 سلاسل عندنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب يا رندا السطر اللي جاي بيكون عباره عن ايه؟ بيكون كله عباره عن غرز حشو. ما احنا بنفضل طول الغرزه بتاعتنا مره نكرر السطر الاول ومره نكرر السطر التاني، يعني مره 1 ومره 2، مره 1 ومره 2 وهكذا.
هرتفع سلسلة واحدة بس ارتفاع غرزة الحشو، والف شغلي الناحية التانية تحت كل فراغ زي ما احنا شايفين، او من فوق كل فراغ بيقابلني بشغل غرزة حشو. دي اول فراغ هيقابلني، هدخل والف الخيط واخرج والف الخيط واخرج من الحلقتين بغرزة حشو. الغرزة طبعا اللي فوق غرزة الباف نفسها اهي الحلقة بتاعتها، حرف الفي بتاعها، بنزل اشتغل فوقيها كده من تحتها غرزة حشو كده 2. الغرزة الفرق طبعا اللي هو ما بين الغرزة اللي هي الباف دي والباف دي في مسافة او غرزة بشتغل فوقيها حشو. الغرزة اللي فوق غرزة الباف بشتغل فوقيها حشو، وهكذا اهو المكان اللي في المنتصف بنزل واشتغل فوقيه غرزة حشو. غرزة الباف نفسها بشتغل فوقيها حشو، وطبعا بشتغل حشو لغاية نهاية الراوند. في نهاية الراوند هيكون معايا تاني 31 غرزة حشو. كده الغرزة رقم 30 ودي رقم 31 اللي هي فوق تالت سلسلة ارتفاع موجودة عندنا، وما ننساش طبعا العدد بتاعها. رجعت تاني لنفس العدد اللي ابتديت بيه السطر رقم 1 زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده نشتغل ايه؟ احنا قلنا هنكرر السطر اللي رقم 2. برتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة، بسيب اول فراغ ما بشتغلش فوقيه لان اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، واروح لتاني فراغ بلف الخيط على الابرة اهو، بدخل فراغي الف الخيط اخرج، الف الخيط اخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، هرجع هلف الخيط وانزل من ارجع للخلف كده بقى من تحت العمود بتاعي اللي عملته ده رقم 2. هشتغل غرزة باف مكونة من 4 لفات، الف الخيط واخرج، الف الخيط وادخل تحت العمود، الف الخيط واخرج واسحب لفوق. تاني مرة بدخل كده 2 3، وكل مرة بلف الخيط على الابرة كده رقم 4. معاكي 9 حلقات بلف الخيط وبخرج منهم مرة واحدة. هلف الخيط انا كده معايا على الابره حلقه، ما قفلتش غرزه الباف بتاعتي، سبتها زي ما هي كده. هلف الخيط على الابره، انا اشتغلت في دي طبعا العمود، بسيب اللي بعدها واروح للي بعدها واشتغل ايه غرزه العمود بلفه جديده. فوق العمود بنعمل ايه يا بنات؟ باجي بلف الخيط ومن بصوا باجي كده للخلف، يعني ما بشتغلش للامام، لا بشتغل للخلف، المكان اللي انا سبته فاضي باجي من على العمود بتاعي من الامام بشكل امامي يعني، لكن برجع للخلف كده، فاهميني؟ ما بشتغلش بشكل خلفي، الخلفي ده بيكون من خلف الشغل، لكن انا جاي كده بشتغل امامي، يعني غرزة باف امامية على العمود دوت. بس عشان اعملها بعملها ازاي؟ لازم ارجع لورا كده. هاجي بقى انا لفيت الخيط، ادخل من تحت العمود، اسحب الخيط واخرج كده مرة 2 3 4. معاكي 9 حلقات، نلف الخيط ونخرج منهم مرة واحدة. هلف الخيط على الابره، هسيب فراغ واروح للتاني واشتغل عمود بلفه، وهكذا. طبعا بعد ما بخلص العمود بشتغل عليه غرزه باف مكونه من 4 حلقات زي ما احنا شايفين، وبعد كده برجع اسيب فراغ واشتغل عمود، وفوق العمود غرزه باف لغايه ما بوصل لنهايه الراوند. هلاقي عندي هنا ايه؟ اخر فراغين، الفراغ اللي قبل الاخير بشتغل فيه عمود وفوقيه غرزه باف، الفراغ الاخير بيكون عمود بلفه واحد بس زي ما احنا ايه بنشتغل في بدايه السطر عمود، في نهايه السطر كمان بيكون عندي عمود. وبكرر بطريقتي اللي احنا شفناها دلوقتي، ان انا طبعا بكرر السطرين الاول والتاني لغايه ما برتفع الارتفاع الشغل او العمل اللي انا بعمله، ولغايه طبعا ما بوصل للارتفاع اللي انا محدداه او محتاجاه، سواء بطانيه او شال او بلوزه او بلوفر او اي حاجه طبعا، او طاقيه او اي حاجه انت بتشغليها بغرزتنا، او شنطه كمان ممكن نعملها بيها بتكون في منتهى الجمال والروعه. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة او غرزتي النهاردة، وهي غرزة الخرز زي ما احنا شايفين. نشتغلها بخيوط سادة فاتح او غامق، نشتغلها بخيوط ملونة، هي في منتهى الجمال والروعة. عايزة اقول لكم على فكرة هي بتكون اجمل واشيك واقيم على الالوان السادة، وتقدري تعملي منها كوفية كمان سواء رجالي او حريمي. هي صحيح تمشي كتير حريمي، لكن في نفس الوقت ممكن نعملها طاقية رجالي في منتهى الجمال والروعة، هتكون حلوة جدا جدا وجميلة. اتمنى ان الغرزة بتاعتي النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.